انا هعمل كده في كلمتين عن خلاص شغال انا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائنا المشاهدين والمتابعين في كل مكان، أريد دعمكم بلايك وشير ليصلكم منا كل جديد. إخواني، دخل علينا واحد صاحبني جاب لنا عجلة تيوبليس، ما يحكي معنا يقول كل 3 أيام بتنام الفردة ده. إيه الحل؟ تعالوا نشوفوها معايا عملنا فيه. يلا بينا. معانا يا جماعة العجلة هذه العجلة زي ما انتم شايفين، اللي هنجربوها الأول نختبروها. في البداية هي قبل ما تبدأ بأي حاجة تبدأ بالفرد، بعدين تبدأ بالدال، بعدين تبدأ بالبال. هنا غير كده ما ينفعش. تبدأ بالفرد، بكل الفرد ما تنفعش خالص. كده نبدأ شغلنا. لازم مية ببريل يا جماعة. الفرد اللي زي ده اختبرها بمية ببريل. كده ظهر الخرم بتاعنا، كده ظهر عيب الفردة. شايفين يا جماعة؟ شايفين التنفيذ؟ كده نجيبه احنا ايه حاجة نفتش باقيه، وبعد كده ايه مسمارة. شايفينه؟ هذا هو مسمار. فتش باقيها ونشوف ايه الدنيا. عند بداية شغلني ظهر عيبها انه فيها مسمار. ده الشغل الصح. ده الشغل الصح بتاعنا. دي الشغل الصح. نفتش الفردي ما يبرد. شايفين؟ شايفين يا جماعة؟ شايفين يا جماعة؟ ما نبقيش حاجة فيه، ما نبقيش حاجة فيه، ما نفتشهاش. ربما يكون فيها خرام تاني، ربما يكون فيها ايه خرام تاني. شايفين؟ فتش ما نبقيش في الفرد حاجة غاية لما نوصل كده. احنا جمعنا مكان المسمار. كده في حاجة مهمة جوا، نكشف على البلف. هذا البلف التوبلس اهو بالمرة، إكمال التفتيش الفردي. شايفين البلف التوبلس؟ ربما يكون البلف التوبلس بتاعها بايظ، وهي كده بلفة سليم. نتك عليه شمال ويمين، ما تقلقش، فوش ولا أي حاجة من الموضوع ده. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. اديني دقيقتين يا مولاي كده نشوفوا الداير. كده الداير كده سليم، كده الداير كده سليم. كده احنا ايه، خليكم معاي شوية نفك الفردة بتاعتني ونروح بطريقة الحل بتاعتي. أعزائنا المشاهدين، حلينا الفردة زي ما انتم شايفين. هنبدأ الصنفرة بتاعتنا. هوريكم طريقة الصنفرة الصح. هنا يا جماعة في نقطة الصناعية ما غلطوا فيه. هنا وعين الخطوط ده ادي خط وادي خط، هنا ما فيش خط. الخطوط دي يا جماعة العالية لازم تتصنفر تشال. في صناعية بالصنفر هنا ويسيب الخط زي ما هو عالي، ما ينفعش ورقع السيب حتى لو مقوى، حتى لو مقوى لازم الخط ده يشال خالص يا جماعة. دي حكاوي من نحكيها لكم للعلم، عشان حكاوي دي ما تعديش فيكم. احنا هنبدأ الصنفرة بتاعتنا. خليكم معي. بعد ما اخلص الصنفرة كده كده يا جماعه احنا ايه صنفرنا الرقعة بتاعتنا. كده نشيل احنا ايه
الراي ده، شايفين الرايش اللي بينزل دي بتشال. تعال بص من جوا كده الصنفرة كده، بص تلمع ازاي. ادي المسمار المسمار شوف حوالين ازاي فيش خطوط، الخطوط كلها راحة ما فيش خطوط. كده نحط السيليسيون بتاعنا، نحط البلاستين. لازم نحمل التوبليس مادة مستوردة اسمها بلاستين زي ده. هذا البلاستين اللي بتلحم بيه، ده بلاستين بتاع المكواه، ده الاصلي دي. تكلم عاد استنى بس خليه يحط على المكو بدي. عدل دقيقتين. شو وقفتوا؟ لا شغال، خليه شغال. لا وقفوا خلينا نزودها خلينا نقطعها. نبدأ يا جماعة نحط السيليسيون بتاعنا. هذا السيليسيون يا جماعة بتاعنا. حطت السيليسيون يا جماعة لازم تعمل كده ايه وعلى اللفة ده كده عشان ايه مكان السيليسيون ده ايه ما يكلكعش، السيليسيون نفسه ما يكلكعش. وتسيب السيليسيون يجف. نجيبوا البلاستين بتاعنا لازم مستورد زي كده. احنا جايبين حتى ايه جاهزة، قصينا ومجهزينها دي مستورد. ما تجيبش بلاستين مضروب يا جماعة، البلاستين المضروب زي كده ادي البلاستين ملوش عازة دي يا جماعة محل تانا، ده بلاستين مستورد شايفين يا جماعة؟ شايفين؟ ده بلاستين لازم يا جماعة يكون البلاستين ده بلاستين مطباع ما فيش شايفين؟ طيب شايفين مطباطة نجيب البلاستين زي كده. شايفين؟ طريقة الشغل الصح. البلاستين ده هيسيح، هيفرش كل الرقعة دي اللي شايفينها دي رقعة في الجنب، لازم يزود البلاستين بتاعها اللي عليه. تمام. انا اديت لكم كل المعلومة عن الحمل المكوى. شايفين قرب عم الحمل المكوى، شايفين شكل البلاستين بتاعها ازاي، ورقعة قبل ما نحطها على المكوى مع ترهق. شايفيني بترهق كده. نحطه احنا ايه، نشيلوا المسمار العلام بتاعنا قبل ايه بربع نسوه يعني. هذا المسمار شلناه ونجزء ونحطه ايه على المكوى بتاعتنا. نحط الفردة بتاعتنا على المكوى. ده شغل المكوى الصح دي. قبل ما نحط اي حاجة نجيبه ده. ربعة الجنب دي. لا في الطرف الأخير في الدواسة. هوريكم في الفردة دي فيها ايه عيوب الصناعية الله يباركلهم، بس تبقوا معي. انا هوريكم يعني ملحوظة سريعة عشان تاخدوا بالكم، وعشان اوريكم برضك عيب الصناعية اللي شغالين اللي انا الاسلوب دي اساسا الاسلوب ده مش انك شغلت فيها كده لحمنا احنا. كده ايه نظبط ايه التايمر بتاعنا ده لدرجه حراره معينه عشان البلاستين ما يتحرقش، نخلوه يلحم البلاستين وما ياثرش على الفردي. اللي يقول لك الحمل المكوى ياثر على البران وياثر على السلك، قول له راجل كذاب. الكلام ديت ياثر على الفرده وياثر على السلك لما يزود درجه الحراره كلها يخليها زياده عن اللزوم. يا جماعه درجه السخانه، اي درجه سخانه في الدنيا مع السيح الحديد. لكن قدمت معنا التايمر ديتا فيش حاجه تحصل ابدا. بالتايمر ده انت تظبط اللي عاوزه. كده احنا نظبطه ادي 5 وادي 10. كده احنا شغلنا على الرقعه على البلاستين بس مش على الفردي. هنجيبه كده ونزود على 15 يبقى كده مع الاثنين مع بعض ممكن الفرده تتحرق. كده هوريكم خلصنا احنا دورنا ولعبنا لعبتنا. في عيب شديد هنا في الفردي، عيب صناعي، بس احنا وش هنجيبه ونحطه في الصناعي. وعين من جوا رقعه سريعه. بعد ما جاته وفتش الفردي لقاها مخرومه، بدل ما يحلها ويشيل الرقعه السريعه، شايفين هنا جوا الرقعه السريعه ايه؟ خابور. راح مديها خابور. وعين الشغل الغلط بتاع الكاوتش، ادي الشغل الغلط بتاع الحمل المكوى. ادي الشغل الغلط بتاع
لحام التوبلس. كده احنا نوقف الفيديو 5 دقائق ونكمل. كده نحل احنا الفردة يا جماعة. نشوف المكور بتاعتنا. شوفوا اللحام بتاعنا. اللحام بتاعنا يا جماعة. اللحام بتاعنا شايفينه؟ شايف كده بيلعب مع الزاه. وهاي البلستين ازاي؟ هذا البلستين كده يا جماعة. اللحام المكور بتاعنا انتهى. كده في نبذة سريعة عن حاجة مهمة. الجو لما قبل ما نقفل الفردة لازم يكون بين صنفر. الجنب الصنفر. كده احنا جهزناه وصنفرناه زي ما انتم شايفين هنا. كده احنا هنقفل فردتني مع نفسني ختاما عشان ما نطولش عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ودعمونا بشير ولايك ليصلكم منا كل جديد.